خليه يا خويا، شوف 60 سنه، 65 سنة هو يعصي في ربي، ابقى له نهار في حياته حب يتوب، نعمه من الله. احنا واش نديروا؟ احنا نديروا واحد العيب للناس، واش نقولوا لهم؟ دوك تعرف ربي. ايه دوك نعرف ربي. كي راني نعرف ربي دوكا، كي ضيق عليا وليت نعرفه، معناتها نجحت في الامتحان. واش حبيتني؟ حبيتني انا كنت عاصي حياتي كامل، وكي يزيد يضيق عليا حبيت نزيد نهرب منه. احنا عندنا مشكلة ان نقولوا له شوف دركا ولا يعرف ربي دركا. ايه مليح كي ولا يعرف ربي، ومن بعد واش حبيتوا انت؟ فاحنا عندنا مشكلة وكاننا على ابواب الجنة ندفع الناس ما خلوهمش يدخلوا. ولا تقول له دركا كي ربي بعد عليك المال وليت فقير ولا جيت الجامع. ايه معليش، انا كنت عندي دراهم وكذا، وكنت بعيد في الخمر وكذا، ومن بعد ربي سبحانه وتعالى ضيق عليا وليت ما عنديش، مفلس ما عنديش، راني جيت الجامع. على بالك عليه ضيق علي ربي؟ لانه علم ان الفقر هو الذي يصلحني، واني جيت الجامع والحمد لله. واش حبيتني ندير؟ حبيتني كي يزيد يفقر عليا نزيد نروح نشرب الخمر؟ المصيبة وين؟ انه يضيق عليكم ما تجيش وتزيد تهرب. راهو يسكر، واش بيك تسكر؟ واش بيك تشرب في المخدرات؟ واش بيك بطلت صلاة؟ عندي مشاكل. يا سبحان الله، كي عندك مشاكل بطلت صلاة. انا نعرف ربي قال لنا واستعينوا بالصبر والصلاة.